السلام عليكم الخوت الخواتات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير واموركم مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة بطبيعة الحال. المهم اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. في الفيديو هذا قبل ما ندخلوا ليه ونجاوب واحد الشماته، واحد العفة ديال الرجال اللي باقي باغيش يحشم ويدخل سوق راسو ويبعد من الاخت ديالي، كنلقاوه مازال انه كيدير في الفيديوهات ويدير في اللايفات ويخرج ويعاير في الاخت ديالي، بحال انها ما عندهاش الرجال اللي غاديين يخرجوا انه يدافعوا عليها، بحال ما عندهاش خوت اللي غاديين يخرجوا انه يدويو عليها. اليوم غادي نوريه وجهه في المراية، واليوم غادي نرد ليه حتى هو الصرف وغادي نجاوبو راجل لراجل، ماشي بحال راجل مع مراة. غير هو قبل ما ندخلوا للفيديو ديالنا كنبغي نشكر الناس اللي راهم كيتفرجوا فينا، والناس اللي راهم كيحبوا سميرة بصدق، والناس اللي راهم واقفين مع سميرة بصدق. كنشكركم بزاف بزاف على الوقفة ديالكم وعلى التضامن ديالكم مع الاخت ديالي تجاه هاد الوحوش اللي راهم باركين انهم كيفترسوا فيها، وباركين انهم يسبوا ويعايروا فيها ويخرجوا هما ويقولوا بلي انهم راهم هما اللي مظلومين. في هاد الفيديو هذا بغيتكم تعطوني le maximum ديال اللايكات. الناس اللي راهم كيحبوا سميرة بغيتكم تبانوا ليا في اللايكات، راه اي واحد انه كيدير like تما فين كيبان ليا الناس اللي راهم كيحبوا سميرة بصدق، لانهم باغيين يوصلوا الرسالة اللي في اي فيديو باغيين انهم يوصلوها. وفي هذا الفيديو هذا بغيت نوصل واحد الرسالة هذاك المسخ ديال المخسور، هذاك الشماته ديال خو المخسور اللي ماشي راجل، لانه كون كان فيه حس ديال الرجولة كما انه ما يخرجش يدير الفيديوهات واللايفات على الاخت ديالي، كون راه مقابل الخدمة ديالو. ياك كيقول لك بلي انه راه خدام، هو راه في الاصل راه ما خدام ما والو. الخدمة ديالو هي انه بارك كيدير في اللايفات وفي الفيديوهات على الاخت ديالي، هذه هي الخدمة ديالو. هو مقابل وحده مراة، مقابل وحده مراة. كتعتبر راسك بلي انك انت راجل، نتايا انت دابا الشماته كتعتبر راسك راك انك راك راجل، باك انك تعاير مع وحده مراة. انت فك دابا النفس ديال الرجولة نتايا، ها اللي باك تخرج وتعاير فيها وتسب فيها وما تخلي ما تقول فيها. انت راجل الشماته هي الديوتي نتايا. لو كانت فك النفس ديال الرجولة هي الديوتي ما كنتيش انك غادي تبدا تتعاطى مع وحده مراة وعندها 4 ديال الوليدات، واللي كتحاول انك انت توسخ ليها الصورة ديالها قدام الناس. ولكن حاشا واش انك توسخ ليها الصورة ديال الناس، لان الاخت ديالي تبارك الله وصل عم بها هزه لينا راسنا في العائلة. الاخت ديالي مشرفانا في العائلة تبارك الله وصل عم بي. راك شو الانجازات اللي حققت من بعد ما انها خرجت من داك البويا عمر ديالكم نتوما الشماته. كتحب بلي انه الناس راه باقيين عبيد، تشدوهم وتبقاو تحرسوا عليهم كيف ما بغيتو نتوما. هلا هاي هو راه قرن هذا، راه تبدل، هذا راه جيل جديد، هذا الناس راه تبدلوا، راه ما بقاوش الناس كيف ما كانوا. اللي تجيب انك وحده وتبقى انك تحرت عليها بحال هاد عايشه قنديشه دابا اللي غادي يجيب دابا، عايشه يجيبها مسكين. علاش؟ واش حبا فيها؟ واش انه كيبغيها؟ ابدا. واش انه كيبغيها؟ باش نكون معكم صريح، لو كان انه فعلا كيبغيها كان بعدا غادي يحترمها. كنشوفوا بلي انه ما محترمها ما مقدرها ما والو، بارك وكيتلوط عليها تما في الفيديوهات. حبي عمري توحشتك، حاسده الناس، مديره الناس بزاف على التبرهيش. هذا راه سميتو التبرهيش. حنا راه رجال ما كنديروش بحال هاد السونات هادو. حنا رجال كنقدروا العيالات ديالنا، كنعطيوهم قيمة، فهمتيني؟ الشان والمرشان، ماشي بحالكم جايبها مدللها باش انه يدير بها البوز وباش انه يخدم بها ويطلع بها القناة ديالو فقط، لا اقل ولا اكثر ولا اقل، باش انه كذلك يشبع حتى الرغبات ديالو. صافي هادشي اللي جايبه، زعما جايبه على الحب وجايبه على كذا. ويلي على حب. هاد الناس هادو ما كيعرفوش يحبوا. هاد الناس هادوك ما في قلبهم شي حاجة اللي سميتها المحبة، هادو في قلبهم الحقد، الكراهية، الحسد والشماته ديال المخسور اللي في العواد انه ينهي الشماته ديال خوه ويقول ليه لا بعد منا بيني وبينها انت اش دخلك. لا كنلقاو بلي انه راه مزعم هوايا، خليه القنوات خارجين كيعطيوها في الدق، خارجين تا هما يسبوا فيها ويعايروا فيها. هيا والناس اللي عندهم هما في التعاليق باكين يسبوا فيها ويعايروا فيها، كيعجبو الحال هذيك الساعة، كينشاط عاجبو الحال ان الاخت ديالي انها تكرفس. ديما تبان ليهم بهدله، ديما تبان ليهم انها محطمه، ولكن هيهات وما هيهات. ويلي نتوما قارين بحال الاخت ديالي تبارك الله وصل عمبي، ما قارينش بحالها تبارك الله وصل عمبي. الاخت ديالي ناضجة، واش فهمتي ولا لا؟ ماشي شي وحده اللي هي امية بحالكم نتوما، فهمتي ولا لا؟ والامي راه ماشي انه مثلا ما قاريش ولا كذا، كاين اللي قاري وكتلقاه امي في التفكير ديالو. امي في التفكير ديالو بحالكم نتوما، وبحال هذاك المسخ ديال خوك اللي في العوض انه يمشي يقابل الخدمة ديالو، الا كان فعلا انه خدام والخدمة ديالو واحد، راك شو والسبان والمعيور في الاخت ديالي. علاش؟ لانه شماته ديوتي عفة رجال. لو كان انه راجل ما غاديش انه يخرج يتراجع معاها. حنا بعدا الا خرجنا وانه جاوبنا هاد المسخ الاخر، بعدا راه جات معانا، بعدا راه كنجاوبو راجل بحالنا بحالو. ولكن ملي غادي نلقاو باللي انه واحد ديوتي خارج انه كيتجاوب مع وحده مرا، اش غادي تقول عليه؟ تقول عليه راجل؟ ما غاديش تقول عليه راجل، لان الرجله بزاف عليه. الراجل هو اللي كيحترم المراة ديالو، ولو كان انه فيك نتايا الخير، راه هذيك المراة اللي هاربه عليك حتى نتايا، كون كان لقات فيك الخير ما غاديش تهرب عليك، ما غاديش تسامح فيك، لانكم نتوما بحال ما بيناتكم شي اختلاف. غير دابا هو اش كيدير؟ دابا المخسور كيعطيه التعليمات، ياك كيعطيه التعليمات وشنو يقول وشنو كذا، باش انه يجيش، لانه هو اللي باين في الصورة، باش انه يجيش عليها بنادم ويكره فيها بنادم، وباللي انه مرا ما مزياناش، وباللي انه مرا ما كتصلحش، ياك. وهو زعما راه مدرك وراجع للور ومزيد خونا رمان الاخر خوه، واللي بالك كيسب فيها وكيعاير فيها ويوسخ لها في الصورة ديالها، الفاعلة هاد وكذا. عاجبو هو يا الحال، عاجبو الحال، ما على بالوش هو، ما يقولش لي لا راه حشومه ولا كذا، حيت ماشي رجال، ماشي رجال. خرج جاوبني، نعرفك بلي انك انت يا راجل، واخرج جاوبني، خرج جاوبني. اش كتسحب بلي انه هاد السيدة هادي ما عندهاش خو اللي غادي يدافع عليها ولا غادي يوقف معاها؟ ودي منك حذاري ثم حذاري، راه من اليوم ما غاديش نسكت لك، واي كلمة قلتيها على الاخت ديالي غادي نخرج وغادي نجاوبك عليها. اي كلمة قلتيها على الاخت ديالي، اي فيديو درتيه على الاخت ديالي ولا live، غادي نخرجك ونجاوبك عليه ونعطيك خو جوابك، لانك نتوما راه ماشي نتوما ديال الكبرانيه ولا ديال الكلام الزوين وكذا، لا نتوما كتبغيو اللي يحرش معاكم الهضرة. نتوما حيت نتوما رطبين كتبغيو اللي يحرش معاكم الهضرة. نتوما وكنتو انكم الرجال ما غاديش تخرجوا انكم تعيطوا معاه. بالله عليكم دابا واحد كيتعاير مع مرا، يلا دخلنا عليكم بالله، يلا فسروها نتوما. خو هو اختي، هو مالو شنو حرك شطاتو هو؟ علاش غادي انه يخرج ويبدا يتعاطى معاها؟ علاش غادي يخرج ويبدا يتجاوب معاها؟ يمشي يتكمش بالتعربيه، تعرف يمشي انه يتكمش، يدخل سوق راسو ويلزم حدو، وما يحسبش لي بلي انه راه الدنيا سايبه. ايوا راه كاين قانون في البلاد، كاين قانون في البلاد، وانت كتعاير في وحده ام عندها 4 ديال الولاد كتشوه ليها في الصورة ديالها، شنو معنيتها هادي؟ مالنا حنا من نوضو نبداو نعايرو في هذيك اللي جايبين نتوما، مالنا ما نخرجو نبداو نعايرو فيها. ولكن هذيك بالنسبة ما شفنا منها حتى شي عيب، ما شفنا منها حتى شي عيب، وداكشي اللي داتو اختي راه غادي ديه هي فقط، لا اقل ولا اكثر. ولزم حدك الشماته وحدك تمايا، راه ما غاديش ندوزها لك انايا، لانك نتايا اي حاجة درتيها او اي فيديو درتيه غادي نخرج غادي نجاوبك عليه، لانه الاخت ديالي من وراء رجال. علاش كتسحب بلي انه نخرج نبدا نعاير فيها ونسب فيها كيف ما بغيت؟ شماته الاخر، كون كنتي راجل ما غاديش تبدا تعاير معاها، ولكن انت شماته ما فيكش الحس ديال الرجولة. سي حسن الدعوة في هذاك ال moustache وديك اللحية، سي حسن هذيك اللحية وحسن هذاك ال moustache، سير اولدي، سير. وملي يكونوا الرجال داوين دخل حتى ودوي مع الرجال، ماشي تدوي مع العيالات، دوي مع الرجال. ولا ما عارف بلي انه الرجال غادي يتهلاو فيك مزيان، ماشي بحال هذيك لقيتيها مسكينه وليه، ما انها ما كتجاوبكش، ما كتخرجش انها تهضر عليك زعما، ما كتعطيكش قيمة، ما عبراتكش، لانه الاخت ديالي ما مسوقهاش ليكم، ضارباكم بركله ودون تسوق، عايشه الحياة ديالها، مهليه في الوليدات ديالها، معاها متابعين غزالين تبارك الله وصل على النبي ما شاء الله، شفتهم بعين رحمه 5 وخموس عليها، والحمد لله انه نهار من بعد نهار انه الناس كيكتشفوا الحقيقة ديال هذوك الناس، بلي انه شنو كان وشنو كان وشنو، لانهم هما كيبداو يجيشوا. دابا شوف ها هو دابا مزيد خو كيقول لي خرج انك عايرها وسبها وكذا وما يخلي ما يقول فيها، ويخرج يقول لك بلي انه هو راه حكا، راه الناس راه داكشي اللي خصها تعاني منه اختي. ولا هو كيسبق وكيقول لك لا راه هما راه كيخرجوا انهم كيجاوبوني وكيعايروني وكذا، مجيت عليا قنوات وكذا. دخلوا اليوتيوب وشوفوا الناس تمايا، تلقى الناس مجيش عليها رجاله كيعتبروا ريوسهم باللي انهم راه رجاله، وحاشا واش انهم يكونوا رجاله، حاشا واش تلقاهم انهم رجاله اللي باكين انهم مدورين وحده مراه دايرينها وسطهم وباكين كيلعبوا بها كيف ما بغاو النهار كامل وما يديروا فيها الفيديوهات، كل واحد وكيعاين فيها من جهة. انعدام الرجولة فيكم، ما بقاتش فيكم الحس ديال الرجولة. اللي وحده مراة مسكينه، ما عرفتش شنو هي مراة صاحبي، مراة صاحبي عرفتي شنو هما اللي كنتكلموا على مراة صاحبي. انا نحضر راسي كنشوف شي مراة كنحضر راسي، يعني احترام ليها صاحبي، المراة احترام ليها، مسكينه ضعيفة ما عندها قوة ما عندها جهد، مسكينه ها هي مقابله 4 ديال الوليدات، شو دابا فين باغيين يجروها ويخرجوا ويسبوها ويعايروها وما يخليوهم يقولوا فيها، وما كاينش زعما اللي ضربوا النفس ويقول لا اللهم ان هذا منكر، والناس اللي راكم كتعايروا في الام ديالي، والناس اللي راكم باكين انكم كتنتقدوا في الام ديالي. ما نسمحش لكم انكم نتوما تعايروا المراة ديالي. ها اللي الواجب اللي كان خاصو انه يدير، بدل ما انه يخرج ويقول لك لا راه غادي نبدا نهدد بالقضاء، يهدد اصحاب القنوات اللي راهم كيتكلموا عليه، كان خاصو يخرج ويهدد اصحاب القنوات اللي راهم كيضربوا في المراة والاولاد ديالها، لانهم ملي غادي يخرجوا القنوات غادي نبداو يعايروا في الام ديالهم، في الام راه بحال كيعايروا في الولاد، ملي غادي يقولوا الام بلي انه راه فاسدة او لا فاعله او لا تاركه او لا كتستغل في الاطفال ديالها، راه شنو راه كيضروا حتى دوك الوليدات مساكن. donc هذوك الوليدات مساكن النفسية ديالهم ما تاثرش. مازال حنا راه كندافعوا على هذوك الوليدات، حنا بعدا كندافعوا على دوك الوليدات، اراك ليا هذوك اللي باكين كيضربوا في هذوك الوليدات. في العواد تقول لهم لا حشومه اللهم ان هذا منكر، بعدوا لي من الولاد ديالي، خليني يا سيدي انا بيني وبين هاد السيدة يا سيدي، خليني بيني وبينها يا سيدي، عطيهم شبر ديال الاتساع. ولكن لا، كنلقاو انه محرش عليها صاحب القنوات، محرش عليها خوه، كيجيشو في عباد الله باش انهم يجيو يبداو يعايروا في الاخت ديالي بلي انا راه ما كتسواش. ايوا شنو هو هادشي هذا؟ وهادشي هذا كامل على مراة، هادشي هذا كامل، هاد الحرب كامل اللي راه نايضه، هاد الناس كاملين راه باكين كيتحاربوا على قبل انها مراة باش انه يطيعوها. دخلنا عليكم بالله، فين هي الرجولة؟ طيحوا مراة بنت بلادكم اصاحبي، بنت بلادنا صاحبي، في العوض نشرفوا بها ونقولوا تبارك الله وصل عن بي ونعم الام، وتبارك الله وصل عن بي ونعم الام، المراة المكافحه، المراة المناضلة، المراة الشريفة العفيفة اللي حاضنة الولاد ديالها واللي خدامه على قبل الاولاد ديالها واللي كتسمع الاهانة على قبل الاولاد ديالها. على مسكينه هي ما كرهاتش انها تمشي مسكينه حتى هي وتبرك بحال العيالات حتى هي ودير رجل على رجل ونعم سيدي ويكون عندها الفلوس، والاخر كيصيفط النفقة للاولاد ديالو وعايشة السيدة بخير وتصرف على الوليدات ديالها ومرتاحه. لاش غادي تدخل هاد اليوتيوب هذا؟ ولاش غادي تدخل هاد المشاكل هادي وهاد الناس هادو اللي راه باكين كيسبوا فيها ويعايروا فيها بالليل وبالنهار؟ اللايفات عليها بالليل وبالنهار، اللايفات بالليل عليها، بالليل وبالنهار عليها. علاش؟ باش انهم يطيحوها، باغين انهم يطيحوها باي وجه كان، باغين انهم يطيحوها. علاش؟ لانه كيشوفوا بان هي مهنية في الولاد ديالها، غاده مزيان، شاد الطريق ديالها وما مسوقاش ليهم، donc تسوق ليهم، بالعكس غاده شاده الطريق ديالها مزيان، دايرة نعم سيدي الطريق ديالها قدامها وغاده. الا خرجات انها جاوبت كتجاوب غير على التساؤلات ديال هذاك الزوج باش انه ما يمررش مغالطات للناس وما يخرجش يقول هذاك الشيء اللي بغا هو يقول. الا لاحظتوا غير مؤخرا انه خرج وقال لك لا ما خلاتناش نشوفوا الولاد. شوف الهضرة كيفاش دايرة، ما خلاتناش نشوفوا الولاد. خرجات جاوباتو وقالت لي اودي راك مشيتي عندهم للمدرسة وشفتي جوج ديال الوليدات، شفتيهم وسلمتي عليهم وكذا ولعيبات، والاخرين كانوا في المدرسة. هنا باش عرف بلي انه هو راه ما عندوش l'emploi ديال الدراري وما عرفش الدراري بلي انهم راه ما قارينش، واش فهمتي ولا؟ وانت اصلا عفوا انهم قارين، وانت اصلا الولاد كيبغيو يمشيو يتشافوا في المدرسة، علاش ما نجيش ناخذهم عند الام؟ شوف باش تعرف العقلية ديالهم انهم مسخه، هما ناس اللي هما بدائيين، الناس راه تحضرات تبارك الله وصل عن بي. نعيط نعم سيدي الو وجدي لي الوليدات نهار السبت مثلا في العشية غادي يمشيو عندي يباتوا معايا ويضلوا معايا النهار الحد كامل وبدون انني ما نصور، لانه هو غادي يجيبهم وغادي يبدا يصور بهم كيف ما مالف كيدير، ويعيط للصحافة وتعالوا ويجمعني قشقاجه تمايا في ديك بويا عمر، وانا راه جايب ولادي، ويمشي يخسر عليهم في القهوة تمايا عصير بالفرانك نص وهمه، ويدير عليهم فيديوهات ويدير عليهم لايفات. انا مهلي في الولاد ديالي، انا تجي تشوف تلقى بلي انهم خاسر عليهم 800 ريال 1000 ريال في ديك المشية هذيك، 800 ريال 1000 ريال في ديك المشية هذيك. الولاد خاصهم هذاك الشيء صافي، فين الكسوة ديالهم وفين اللبس ديالهم وفين الصباط ديالهم وفينهم كذا وفينهم. غادي تقول لي لا راه كنخلص النفقة. اش من النفقة كتخلص انت؟ اش من النفقة؟ النفقة خلصتي مرة واحدة حطيتيها في صندوق باقا السيدة يعني، وكان وشحال وهي شاده الولاد 4 سنين وهي كما نقولوا هي شاده دوك الولاد مساكن، ومنين باغي تصرف هي على هاد الوليدات هادو مساكن؟ يلاه غتبقى تسنى فيه هو تيجمع ليه هو النفقة، هو عامش انه تجي. لو كان خوك راجل الشماته كان غادي ينوض يدير لولادو، غادي يدير لهم واحد ال compte في البنكه ويصيفط لهم الفلوس تما، يوحط لهم كل شهرين الخلصة ديالهم. انت دابا اللي خارج كتقول لا البنات كيبانوا في التيك توك، الفيديوهات كدير عليهم فيديوهات كطلع عليهم ال AdSense. سير طلع على خوك، خوك راه كمشى جا تزوج بوحده من التيك توك اصاحبي. اش بحال بديتي كتعاير في الناس ديال التيك توك، بلانه الناس ديال التيك توك راه ناس ماشي مزيانين، ناس ديال التيك توك بلانه ناس راه ماشي مزيانين ما كيسواوش، وخلط كلشي خلطو هوايا. بطبيعة الحال انه كاين ناس زوينة وكاين ناس خايبة، ولكن تبارك الله الناس اغلبيتهم الناس في تيك توك الناس هما زوينين، مشاركين مع المتابعين ديالهم اللي هما زوينين. وخوك خدا وحده من تيك توك نهار كامل يدير فيديوهات ودير تيك توك، ايوا مالك ما قلتي ليه لا راه النهار كامل وهي تشطح في تيك توك. ايوا شي هنا التناقض باش تعرفوا بلي انه هاد الناس هادو متناقضين مع ريوسهم. البنات ديالي لا ما شطحوش في تيك توك، ايوا الاخرى شنو كانت كدير في تيك توك تما؟ كانت كتصنع لينا البغرير، ها كتصايب لينا خرينك ولا شنو؟ عاودي على المسخ عاودي، وترجلوا معانا شي شوية، ترجلوا معانا شي شوية، وقيلوا عليكم هذيك المراة. اصحاب القنوات اللي راهم باكين كيسترزقوا على ظهر هذا العرق ديال هاد المراة هادي يا صاحبي، كتسترزقوا على وحده وليه يا صاحبي، وجايين مع واحد راجل. واخا تكون هاد المراة كاع حنا نديرو ظهر كاع ما كتسواش، وكتبقى مراة صاحبي. تدافع ليا انا على راجل صاحبي، راجل بحالك بحالو باقي تدافع عليه زعما. شنو هاد المراة هادي زعما؟ اولا خفتو زعما خايفين حيت عارفين اختي راه ما كدير والو، ولكن هيهات وما هيهات. دابا هما بحال حاكرين عليها لانه شافوها بلي انه هي الدريويشه، ومشاو للجهة الغالبة، قناة هي مليونيه زعما راه غادي يدوي علينا ويبارطاجينا وطامعين في المشاهدات اللي راهم عنده وكذا، لانه هما راه محرشين واحد الجيش مجيشينو على الاخت ديالي. والو ما كاينش مجيشين جيش على الاخت ديالي، السبان والمعيور والقنوات هما خدامين وهادي. ايوا تقعدوا، حنا دخلنا دابا للمعقول. ايوا عاد كتسحبوا بلي انه راه بوحده. دابا اخويا دابا راه دخل، دابا انا ما غاديش نسكت لكم حتى هنايا، حتى هنا غادي نخرج وغادي ندافع على الاخت ديالي باش ما كان غادي ندافع على الاخت ديالي، لان شفت الاخت ديالي بلانها مظلومة مسكينه، حاكرين. شفت الرجال باكي مدورين اصاحبي، مدورين واحدة مراة اصاحبي. وخرجوا دويو مع الرجال، لو كان ان فيكم النفس ديال الرجال، ولكن نتوما غير شميت، ما فيكمش النفس ديال الرجال، شميت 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 كيبقاو شميت، فهمتي ولا لا؟ شميت كيبقاو شميت. وخرج حتى هذاك الممسخ عاوتاني وخرج دوا عليها. غادي نخرج وغادي حتى انا نبدا نزيد معاك في ال volume بشوية بشوية، ولكن بطريقة اللي هي زوينة ومؤدبه، متفقين؟ كنشكر الناس اللي راهم كيتفرجوا فينا، سمحوا لي الا خرجت شي كلمة ماشي هي هذيك، ولكن راه ملي غادي تشوف اختك انهم مدورين الناس باركين انهم كيسبوا فيها وكيعايروا فيها، فراه ضروري انك غادي تخرج وانك غادي تجاوب، ضروري انك غادي تخرج وما غاديش تسكت ليهم، لان هذيك اختي راه عايروها هي، راه بحال عايروني انا، راه عايروها هي بحال عايروني انا، ومادام عايروني انا راه بحال عايروها هي، فهمتي ولا لا؟ ولكن انا ما غاديش نسكت ليهم، غادي نخرج وغادي نجاوبهم بالدق والسكات، لانه هاد الناس هادو انا اللي كنعرف ليهم، اختي ما كتعرفش ليهم، اختي درويشه مسكينه ما عندهاش مع هاد الناس هادو، لانهم ناس ما كيسواوش. الشياطه ديال عفات الرجال نتوما الشياطه ديال الرجولة، شي نتوما هما الشياطه ديال الرجولة، لو كانت فيكم الرجولة تقولوا لا، هذيك راه حشومه، مرا عطيها الحقوق ديالها وعطيها المسائل ديالها والمستلزمات ديالها. او ولادو باقي ما مصيرش ليهم، او ولادو مشاو للمدرسة باش غادي يتقيدوا في المدرسة، ولادو خاصهم الدواء، خاصهم الماكلة، خاصهم الحوايج، خاصهم الاعياد، المناسبات، كلشي كيجر. ايوا المصروف اليومي، ايوا هو دابا عامين ما مخرج وكيقول انا حاط في السوق، هو بانه غير يبدا انه يجرجر فيها، غير انه يجرجر فيها فقط. راه بالامكان ديالو انه يمشي ويدير compte دابا في البنكه وكل مرة انه يفيرسي. لاش انا غادي نمشي ونحطها العام سيدي في سميتو في الادارة ديال القضاء، لانه كاين واحد البيرو تما خاص، واحتراماتنا للقضاء، ونشكل انا وهاد السيدة هادي وتنوض حتى هي وتخلص من شوف كيفاش العقلية، كيفاش باش انه يجرجرها، شوف وتنوض وتخلص ودير محامي وتطلب كذا وتبقى تسنى ويموت اللي يموت ويعيش اللي يعيش، ويقول لك جي في الاخر ويقول لك لا انا ولادي كنخاف على ولادي، النفسية ديال ولادي، وتتهلا في ولادك بعدا هما الاولين بعدا. المهم كنشكروا المتابعين ديالنا، سمحوا لينا الا دازت شي كلمة ماشي هذيك، سمحوا لينا. كنحماق عليكم وكنموت عليكم. شكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة ديالكم وعلى الاخلاص ديالكم للقناة، ونضرب لكم موعد لاحق ان شاء الله في فيديو جديد. شكرا لكم على المساندة ديالكم وعلى الاخلاص ديالكم وعلى الوقفة ديالكم مع الاخت ديالي، شكرا لكم بزاف بزاف، وربي هو اللي غادي يجازيكم. والشكر في حقكم انه قليل جدا، ملي هاد الناس هادو الا سكتي ليهم كيطلعوا لك فوق الراس. خاصك ما تبقاش انه هاد الناس هادو تسكت ليهم، خاصك تخرج وتعطيهم خو جوابهم، حيت الا ما عطيتيهمش خو جوابهم ووقفتيهم عند الحد ديالهم غادي يتماداو. اللي كيقول لك اليوم كلمة غادي يبغي يجيب كلمة واحدة اخرى باش انه يثير المتابعين ديالو، وغادي يبقى يقلب في الكلمات، غادي يوصل شي stage ما غاديش نتفاهموا عليه هذيك الساعة. نتمنى انه ما نوصلوش هذاك stage، حيت لو وصلنا هذاك stage راه مشكلة عاوتاني. كنموت عليكم وكنحماق عليكم، ونضرب لكم موعد لاحق ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوناش من اللايكات ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة، ودمتم في رعاية الله.